مرحبا بكم فين ما كنتو. ما تنساوش ديروا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة باش تشجعونا ونستمروا ويوصلكم كل جديد. السلام عليكم اصدقائي الاعزاء. اليوم عندنا الحصه غادي نخرجوا في هذوك ليزيكزارسيس اللي كنت خليت لكم في الدوزيام بارتي في الديسكريبسيون. اللي مازال ما شافش الفيديو الاول بارتي 1 وبارتي 2 في اللوجيك راني دايرها في البلاي ليست. هذا نيت غادي تلقاو حتى هو في البلاي ليست في التروازيام بارتي. عاد باش ندوزو لي ريزونمون، واحد الفقره ديال كونتيفيكاتور اكزيستونسيال جو بونس اكزيستونسيال اللي كانت قطعت ليا في لا فيديو ما كنتش صايبتها. المهم غادي نصايبها لكم وغادي ندير لها واحد الفيديو غيكون قصير فيه كونتيفيكاتور اكزيستونسيال. الوغ هاد لي زيكزارسيس فيهم لي نيغاسيون ديال لي بروبوزيسيون. الوغ شنو كيقول لنا السؤال؟ Donner la négation et la valeur de vérité de chaque proposition suivante. Alors pour la proposition, قال لنا عطينا النيغاسيون ديالها وقول لي واش هاد البروبوزيسيون اي فري يعني بي واش فري ولا فوس. الوغ كنعرفوا بان لا بروبوزيسيون سوا فري سوا فوس با لي دو اون ميم طون. الوغ النيغاسيون ديال لا بروبوزيسيون الا كانت نيغاسيون فري دونك لا بروبوزيسيون كتكون فوس، وإلا كانت لا نيغاسيون اي فوس دونك لا بروبوزيسيون اي فري. ما يمكنش ليا نقول تكون عندي واحد البروبوزيسيون فري وفوس في نفس الوقت. اتفقنا؟ الوغ انطلاقا من هذا التقديم غادي نبداو بالبروميير بروبوزيسيون. الوغ بروميير بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ كيل كو سوا اكس ابارتيان ا tel que x carré est supérieur à 0. الوغ غنديرو بهذا النيغاسيون ونعرفو لا فيريتي ديال لا فالور دو فيريتي ديالها واش فري ولا فوس. الوغ تما سوبيريور ستريكتومون سوبيريور ا 0. الوغ في لا نيغاسيون ديال كيل كو سوا كنقول elle existe. فهمنا؟ كنخدمو كونتيفيكاتور اكزيستونسيال. الوغ لا نيغاسيون ديال كيل كو سوا هي elle existe au moins un élément ولا سميتو elle existe au moins. هذا كيتقرا يوجد على الاقل. كيل كو سوا هنا هو المكمل الكوني، يعني جميع الاعداد التي تنتمي الى ار تحقق بي دو اكس تحقق لا بروبوزيسيون. الوغ شنو عندنا؟ الوغ النيغاسيون ديال كيل كو سوا هي elle existe. انتبهوا معايا مزيان. الوغ ملي كندير لا نيغاسيون ديال كونتيفيكاتور صافي هنا ما كيهمنيش هادشي، دونك هادشي كنكتبو كما هو. كاين اللي غيمشي يدير elle existe x n'appartient pas à R. Alors c'est faux, c'est que la négation n'est pas vraie. Donc la négation, ملي كندير نيغاسيون كونتيفيكاتور صافي كنكتب داكشي اللي عندي تما. alors il existe x un élément ولا deux éléments ولا il existe au moins x appartient à R tel que. alors دابا غندير نيغاسيون ملي درت النيغاسيون ديال الكونتيفيكاتور كيل كو سوا. alors دابا غندير نيغاسيون ديال لا بروبوزيسيون. alors x carré شنو عندي tel que x carré. شنو هي لا نيغاسيون؟ لا نيغاسيون ديال supérieur strictement supérieur. alors la négation ديال strictement supérieur هي inférieur ou égal à 0. donc دابا غادي نهضروا على هاد لا بروبوزيسيون P bar 1. alors هاد لا بروبوزيسيون بيني وبينكم P bar 1 واش فري ولا فوس؟ ركزوا معايا مزيان. alors لا بروبوزيسيون P bar غادي تكون اي فري، يعني غنديرو لها يا اما في ولا 1. اتفقنا؟ يا اما او يا اما كنكتبو في ولا 1. دونك لاحظوا معايا الا كان عندي كتقول لك هاد لا بروبوزيسيون دابا P bar شنو كتقول لك؟ يوجد على الاقل عنصر ينتمي للمجموعه R يحقق x au carré est inférieur ou égal à 0. alors لاحظوا معايا كاين عندي واحد العنصر في x شكون هو صفر بحيث صفر استثناء اصغر من او يساوي صفر. وهذا بروبوزيسيون افغي علاش؟ حيت 0 لا بويسونس 2 ايكال 0 0 لا بويسونس 2 ايكال 0 0 ايكال ا 2. دونك هذه شنو كتعني ليا؟ سي انفيريور او ايكال هي يا اما 0 استثناء كيساوي 0 او 0 واستثناء اصغر من صفر. وهذا بروبوزيسيون شنو قلنا عليها في الدرس؟ قلنا لوبيراسيون او اي فري. فوقاش كتكون فري؟ فاش كتكون عندي يا اما بجوج فيهم هذه بروبوزيسيون اي فري يا اما وحده فيهم اي فري. فوقاش كتكون خطا؟ الا كانوا بجوج فوس. دونك هنا كتحقق عندي وحده يعني 0 او كاري ايكال 0. دونك شنو غنقول؟ لان هذا لا
proposition P bar est vraie, je vais نستنتجوا أن P est fausse. Donc elle est fausse. يعني ما كنرمزوا لها ب F، كنرمزوا لها ب F ولا كنرمزوا لها ب 0. اتفقنا؟ يعني ما كنرمزوا لها بفوس ولا كنرمزوا لها ب 0. Donc غندوزو لا deuxième proposition. اش كتقول لنا la deuxième proposition؟ Alors la deuxième proposition كتقول لك il existe x appartient à R tel que x carré moins 2 égale 0. Alors je n'ai la négation de P2. Alors P2 bar. Négation de alors la négation de la négation de elle existe pour un quantificateur quel que soit. Alors on va dire quel que soit x appartient à R. Donc il faut maintenant une négation de le quantificateur ça fait une négation telle que h x au carré moins 2. D'abord je n'ai une négation de x carré moins 2 égale à 0. Donc il y a x carré moins 2 différente à 0. Alors نتابعوا معايا دابا نيغاسيون ديال هذيك هي دونك نيغاسيون ديال ايغال هي ديفيرونت. الوغ غنمكن نقول نيغاسيون ديال ايغال هي ديفيرونت ا زيرو. الوغ هنا ايغال با دونك شنو غادي يمكن لنا نقولوا على هاد لا بروبوزيسيون. دونك كيل كو سوا اكس ابارتي ا شنو كتعني بعدا الجمله نفهموها مزيان. ملي كنقول كيل كو سوا هي بحال قلت بور توت اكس يعني بحال بور توت اكس من R. هلا قلنا جميع الأعداد التي توجد في مجموعة R تحقق P de X. Alors كنلاحظوا بأنها فوس. علاش فوس؟ كار إلا خدينا الراسين كاري alors de X غيعطيني الراسين كاري moins 2 moins racine carré de X au carré moins 2 alors ça donne égal à 0. وهذه ملي كيتوجد عندي عنصر واحد سميتو إذا لا بروبوزيسيون P bar est fausse. Alors غادي نعطيوها 0 ولا بروبوزيسيون الثانية غنعطيوها 1 دونك هذه est vraie. Alors غندوزو لا بروبوزيسيون P3. alors نتابعو معايا P3. P3 bar. Alors شنو هي لا نيغاسيون ديال P3؟ alors عندنا P3 هي x un élément ديال l'intervalle 1 2. La négation ديالها bien sûr تكون x n'appartient pas à l'intervalle 1 2. alors بغيت نسولكم واحد السؤال. هاد لا بروبوزيسيون واش فري ولا فوس؟ alors ركزوا معايا مزيان. هاد لا بروبوزيسيون ما نقدر نقول عليها لا فري ولا فوس كار هاد لا بروبوزيسيون n'a pas de sens. قلنا هذيك الفترة لاحظوا معايا إلا قلت لك مثلا 3 زائد 2 3 بلس 2 وسكت. دونك هاد لا بروبوزيسيون ما عندهاش معنى والبروبوزيسيون اللي كيكونش عندها معنى الوغ شنو غادي نقول ني با اون بروبوزيسيون. لا نيغاسيون درناها مي هاد لا بروبوزيسيون ما عندهاش معنى. إذا ما عندها لا فري ولا فو. الوغ بحال قلت إكس نابارتيان با على انترفال 1 2 وسكت شنو كتعني ليا؟ إذا فين هي الشرط اللي خصني نخدم عليه؟ ما كاينش. إذا ما عندهاش معنى. الوغ ندوزو لا كاتريام بروبوزيسيون دونك غنخدمو P bar 4 bar. الوغ اش كتقول لي لا كاتريام بروبوزيسيون؟ كتقول لنا سيدي كيل كو سوا ان élément de n يعني مهما يكون ولا من أجل كل عنصر n من المجموعة n يعني quel que soit n un élément d'un entier naturel n sur 2 et appartient à n. alors شنو غادي نديرو النيغاسيون؟ نديرو النيغاسيون الأولانية قلنا quantificateur quel que soit النيغاسيون ديالو هي il existe. alors il existe n appartenant à n. alors شنو هي la proposition n sur 2 et appartient à un élément n sur 2 est un élément de n. alors شنو يمكن لينا نفهمو؟ قال لنا هنا الوغ هنا نابارتيان با باش ما نغلطش النيغاسيون ديال الثانية. الوغ ان سور 2 ابارتيان ان. الوغ النيغاسيون ديال هذه هي ان سور 2 نابارتيان با ا ان. الوغ il existe un élément من ان كيحقق ليا ان سور 2 نابارتيان با ا ان. الوغ شنو غادي نفهمو هنا؟ دونك هذيك واش فري ولا فور لا نيغاسيون؟ La négation est vraie car il a fini avec واحد على جوج. 1 sur 2 n'appartient pas à l'ensemble des nombres entiers naturels. Donc هذه
est vrai. Donc, il est dit la négation vraie, donc la proposition P répond fausse. Alors, elle dit fausse. Ou là, on a 0. Donc, là, on a dit جابوا معايا فاش كتكون هذه العباره صحيحه عكس العباره دائما كيكون خطا فاش كتكون هذه العباره خاطئه عكس العباره دائما يكون صحيح هنا هذه خصها تمحور في الدماغ ديالنا الوغ ندوزو لا بروبوزيسيون بي 5 بي 5 هنا عافاكم وليدات تركزوا معايا مزيان في بي 5 الوغ لا بروبوزيسيون بي 5 الوغ غنديرو بي 5 قبل ما نديرو الباغ ديالها اجي نعرفو بعدا واحد الحاجه شنو كتعني ليا هاد الكتابه اذا غادي نعاود نكتبها كيلكو سوا اكس كيلكو سوا اكس وي كيلكو سوا اكس ابارتيغ هذا تيل واحد السؤال دابا منين كنكتب هاد الكتابه هادي الوغ اكس كوس اكس كومبري اونتر موان 1 اي 1 بغيت نحول هاد الكتابه ركزوا معايا الوغ غنكتبها يعني هاد الكتابه غادي نكتبها هنا دونك شنو Donc, moins 1 inférieur ou égal à cos x. Alors, هنا لاحظوا معايا وراها كذلك cos x inférieur à 1. Alors, شنو غادي يكون عندي؟ ما بيناتهم كيفاش غادي يولي؟ غادي تولي عندي a cos x inférieur ou égal à 1. فهمتوها؟ alors ملي كان هاد الكتابه ملي كنقول cos x comprise entre moins 1 et 1 donc شنو يمكن ليا نقراها شنو يمكن ليا نقراها نقدر نقراها كو بحال ما هو cos x est supérieur à 1 et cos x est inférieur à 1 donc هاد الكتابه اوبليغاتوار خصنا نحولوها هو alors غادي يولي عندي غيولي عندي l'opérateur logique A. Alors l'opérateur logique A راه انتيغري هنا في هاد لا بروبوزيسيون اذا هنا خصنا نحلو بجوجهم دونك دابا عادي يمكن ليا ندير هذيك لا بروبوزيسيون نيغاسيون alors شنو هي النيغاسيون ديال بي 5 alors بي 5 شنو هي النيغاسيون alors النيغاسيون ديال كيلكو سوا elle existe نيغاسيون كيلكو سوا elle existe شنو elle existe il existe un هادشي كيبقى ما كنقيسوش il existe un élément هذا يحتاج alors دابا ركزوا alors négation ديال هادي والنيغاسيون ديال A والنيغاسيون ديال هادي alors شنو هي النيغاسيون ديال كوسينوس x supérieur ou égal à 1 غتولي عندي cos x alors انا قلنا supérieur donc cos x est supérieur donc cos x est strictement inférieur à moins 1 صافينا A كانت عندي دابا l'opérateur logique A شنو غادي يولي في النيغاسيون A غادي يولي ou شنو غادي يولي ou cos x alors هنا كان عندي inférieur à 1 alors دابا غادي يولي strictement inférieur ou égal à 1 دابا النيغاسيون ديال inférieur ou égal غتولي cos x est supérieur strictement supérieur à 1 donc لاحظوا معايا لا بروبوزيسيون الثانيه قال لك يوجد على الاقل عنصر من R يحقق cos x inférieur à 1 أو cos x supérieur à 1 strictement supérieur strictement inférieur ركزوا معايا ولادي مزيان شوف الدالة ديال الكوسينوس لا فونكسيون دو كوسينوس elle est toujours quel que soit x l'ensemble réel vérifie que cosinus x est compris entre moins 1 et 1 donc la valeur absolue de x strictement inférieure ou égale à 1. Donc cos x alors compris entre moins 1 et 1. Alors la vérité de la proposition de la négation est fausse, donc la proposition est vraie. Donc la proposition est vraie, la négation est là, bien sûr, elle est fausse. Ça va? Alors d'abord la proposition P6. شوف هاد لا بروبوزيسيون نديرو لها نيغاسيون حلو معايا بجوجكم مزيان بغيتو تفهموني الله يرضي عليكم حيت هنا كيهمنا لوردر ديال لي كونتيفيكاتور مع لا بروبوزيسيون هنا عندنا الترتيب ديال لي كونتيفيكاتور مع
la proposition خصنا نحلوا الجوج ديالنا مزيان. الوغ قبل ما نديرو لا نيغاسيون نديرو لا نيغاسيون بعدا هي ساهله النيغاسيون ديالها مي لا فيغيتي ديالها هنا غادي تجيكم شويه كومبليكي. الوغ تبعوا معايا مزيان باش تفهموا شنو هي la vérité de la proposition. Alors, P6, quel que soit, il existe un élément, au moins un élément de n, il existe au moins un élément de la partie n, ou non, quand il existe n, donc à ce quel que soit un élément de n. Tel que, alors là, n quand strictement inférieur, à ce n supérieur ou égal à n. Ça fera. Donc, d'abord, on va dire la vérité. D'abord, on va dire la vérité de la proposition. Alors, نتابعوا معايا. لاحظوا معايا غير في الترتيب. alors ملي كيسبق العدد حتى في القرايه، حتى ملي كنهضر. alors لاحظوا معايا شكون اللي سابق؟ هنا n. سابقني ان هو اللي سابق. مني سابق ان هذاك العنصر ان هو اللي خصنا نعطيه الكونيه والاكزيستونسيال لما خصها تكون العنصر ان. علاش؟ ملي غادي نقول كيل كو سوا ان اليمون ان كيف ما بغا يكون واحد العنصر سمعوا غير حاولوا تتمعنوا في هذه الكلمه. كيف ما بغا يكون واحد العنصر من المجموعه ان، كيف ما بغا يكون واحد العدد في المجموعه ان كاين واحد العدد مثلا غنقولوا اكبر منه. كيف ما بغا يكون واحد العدد في المجموعه ان كاين واحد العدد اكبر منه. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ فهمت؟ الوغ بار كونطر الا قلت يوجد عدد مهما يكون العدد، الا قلت هنا يوجد عدد ان ينتمي الى ان، اذا هنا قلت يوجد عدد اقل واحد العدد ان ينتمي الى ان. كيل كو سوا، انا ملي قلت كيل كو سوا الوغ بحال جميع الاعداد تحقق انها اصغر من هذاك العدد اللي يوجد. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ اذا هنا راه الترتيب في العباره راه كيلعب واحد الدور مهم. ركزوا معايا مزيان. هنا شوف حتى العباره منطقيا كتبان لنا ماشي هي هذيك. الوغ شنو قلنا؟ يوجد واحد العدد، ركزوا كاين واحد العدد كينتمي لمجموعه ان، وكاين كيل كو سوا مهما يكون هذا العدد راه كيحقق ليا ان اكبر من ان سوبيريور ديكال ان. الوغ هنا الله يرضي عليكم بغيت انا العطاء ديالكم ما عرفتش واش وصلت الفكره كما ينبغي ولا خاصنا نزيدو نديطايوها شويه وخليو لي التعليقات ديالكم هي تري امبورطون. الوغ انتبهوا معايا. راه شوف هاد الجمله ونقراو هاد الجمله ولاحظوا الاختلاف اللي كاين. نقراوها باللغه العربيه ولاحظوا الاختلاف اللي كاين. نقراوها بالدارجه باش نفهموها مزيان. الوغ مهما يكون ان ينتمي الى ان، هي ان ينتمي الى ان كاين واحد العدد اكبر منه. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ الوغ بحال قلت لك كيف ما بغا يكون هذا العنصر ان من ان كاين ما اكبر من هذاك العدد. الوغ بحال دابا مثلا اختاريت 3 كاين ما اكبر من 3، اختاريت 6 كاين ما اكبر من، اختاريت مليار كاين ما اكبر من مليار، كيتواجد هذه الوحدات. اختاريت ملايين كاين ما اكبر من ملايين اكسيتيرا. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ اذا هنا الترتيب ديال الجمله راه هنا دائما خصنا نردوا البال في الترتيب ديالنا ديال الجمله والعباره اشنو كنستعير منها. بار كونطر الا جيت هنا قلت لك يوجد عدد مهما يكون هذا العدد راه هذا العدد اكبر من هذا العدد. اذا هنا ملي قلت لك يوجد عدد مهما يكون العدد، اذا هنا العباره هذه راه خاطئه وما عرفت. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوها. الوغ هذه اي فوس، دونك هذه اي فري. نعاود نكررها. الوغ ملي كيكون عندي التداخل ديال لي كونتيفيكاتور، كيكون عندي دو كونتيفيكاتور، خصني ننتبه للمعنى ديال العباره والحقيقه ديال العباره اللي تعطيني. الوغ بحال دابا هنا الا قلت مهما يكون اكس، مهما يكون ان من ان كاين ما اكبر من هذاك العدد اللي اختاريت انا. مهما يكون العدد في المجموعه كاين ما اكبر منه، مهما يكون كاين ما اكبر، يوجد العدد اكبر منه. تفهمنا؟ بار كونطر يوجد كيل كو سوا. الوغ يوجد ان كيل كو سوا ان اكبر من ان سوبيريور ديكال ا ان. الوغ هنا il faut faire attention مازال. الوغ ندوزو لا بروبوزيسيون، لا سيتيام بروبوزيسيون. دونك غنديرو P bar 7. Alors la septième proposition elle dit il existe un élément de n tel que n 2n plus 1 est pair. Alors نديرو لا نيغاسيون ديك راه باينه
من طياره. alors نديرو la négation. alors quel que soit n un élément de n. شنو هي la négation ديال هذه 2n plus 1. alors شنو غادي يكون؟ alors négation ديال pair شنو هو العكس ديال pair؟ هي 1 pair. donc n plus 1 est 1 pair. اتفقنا؟ alors هذه négation ديال هذيك لا بروبوزيسيون. alors لاحظوا معايا راه قلنا ان كل عدد زوجي يكتب على شكل 2 كا، وكل عدد فردي يكتب على شكل 2 كا زائد 1 بلس 1. alors هادشي راه قريتو العام اللي فات. دونك هذه راه ما يمكنش ليا نقول على ان 2 في 1 زائد 1 اذا 2 ان راه زوجي، حيت 2 ان مضروبه في 1 زائد 1 اذا غتعطيني عدد فردي. دونك هذه لا فيريتي ديالها هذه اي فوس. دونك بي بار اي فري، هذه فري. داكور. alors ندوزو ل P8. la 8e proposition de la P8 bar. alors P8 il dit quel que soit n un élément de n, la racine carrée de n et appartient à n. négation ديالها هذه حتى هي راه ساهله باينه. شنو هي négation ديالها؟ elle existe un élément de n tel que alors racine carrée de n n'appartient pas. alors quand il m'appartient on va dire n'appartient pas à n. c'est la négation de la proposition. donc واش شكون les vrais؟ donc راه باينه. alors ما يمكنش ليا نقول ان جميع الاعداد جذر مربع ديالهم ينتمي الى n. donc هذه est fausse. donc tous les nombres naturels, la racine carrée d'un nombre naturel est un élément de n. ce n'est pas vrai, mais il existe un élément de n. مثلا إلا خدينا 3 جذر 3 لا ينتمي إلى n. donc إلا خدينا si on prend 3 un élément de n, la racine de 3 n'appartient pas à l'ensemble des nombres entiers naturels. donc elle est vraie. alors la 9e proposition P9. alors la 9e proposition, alors quel que soit x. alors هنا عاوتاني عافاكم ما انتبهوا مزيان. alors هنا قال لي quel que soit x un élément de R, il existe y un élément de R tel que y moins x supérieur strictement supérieur à 0. donc négation ديالها alors quel que soit elle existe x appartient à R, x appartient à R, elle existe y. alors quel que soit y un élément de R tel que y moins x alors quand supérieur à inférieur ou égal. donc بالنسبه للبي9 واش يمكن لينا نقولوا ان P9 est vrai ولا لا نيغاسيون ديالها اللي فري؟ دونك لاحظوا معايا بالنسبه للكونتيفيكاتور كيل كو سوا. alors ملي كنقول كيل كو سوا y x ردوا البال العباره ولات عندي y موان x سوبيريور ا 0. alors هنا راه لا بروبوزيسيون اي فوس. علاش؟ خاصني x موان y اللي تكون سوبيريور ا 0. بحال قلت مهما يكون x ولا مهما يكون y يوجد x. alors هنا لاحظوا معايا في هذه البروبوزيسيون il existe y يعني يوجد il existe x يوجد x مهما يكون y. alors y quel que soit. alors كيف ما بغات تكون y كاين واحد العدد x كيحقق ليا y moins x supérieur inférieur ou égal à 0. donc la négation prépare la négation de la proposition 9 est vraie. donc la proposition 9 est fausse. donc la négation est vraie, la proposition est fausse. alors حاولوا تردوا البال الترتيب ديال العباره quel que soit y مهما يكون y يوجد x. quel que soit y يوجد il existe x. donc quel que soit y كيف ما بغا يكون y يوجد x. ما يمكنش لي نقول quel que soit x يوجد y حيت شنو هنا كيهمنا الترتيب ديال لا بروبوزيسيون. alors P10
Alors, c'est pour Inch'Allah. Nous avons la proposition P10. Alors, P10, je vais vous elle existe. شوف انت معايا الكونتيفيكاتور هذا شنو كاين ليا حيت ما شرحناش. alors le quantificateur quel que soit هذا شنو كاين ليا وهذا شنو كاين ليا انتبهوا مزيان. alors il existe unique هذا il existe homme. alors بالعربيه alors يوجد مثلا الا كنهضروا على اكس نهضروا اكس appartient à يوجد عدد وحيد اكس مثلا مجموعه هذا اش كنقولوا قلنا il existe au moins يوجد على الاقل عدد يعني يقدر يكون جوج العدد يقدر يكون ثلاثه العدد يقدر يكون اربعه العدد اكسترا مي ملي كنقول il existe au moins alors c'est-à-dire كاين عدد واحد باردون au moins كاين على الاقل عدد واحد يقدر يكون جوج يقدر يكون ثلاثه مي اذا قلت il existe un unique élément x appartient à donc نهضر هنا على عنصر واحد هو اللي كيحقق ليا بي دو اكس. alors هذا بروبوزيسيون بي 10 اش كتقول لنا غنكتبها هنا باش نوضحوها مزيان بعدا بي 10 alors شنو كتقول لنا il existe unique élément x appartient à tel que 2x plus 1 plus 4 pardon égale à 0. donc هذه هي لا بروبوزيسيون ديالنا. alors لا بروبوزيسيون ديالنا اش كتقول لي هذيك كاين عنصر واحد اكس كاين ثاني مجموعه عدد حقيقيه يحقق ليكواسيون سويفونت داكور. بيان سور راه كاين ان سول اليمون شكون هو موان 2 x égale moins 2 donc moins 2 fois 2 c'est moins 4 moins 4 plus 4 c'est 0 donc il existe un élément un unique élément. alors ردوا معايا البال عفاكم la négation ديال il existe unique. alors il existe unique شنو كيفاش غنديرها في النيغاسيون. alors الا بغيت ندير la négation ديال p par 10 ركزوا معايا مزيان. alors شنو هو الضد ديال يوجد عدد واحد ضد ديال يوجد عدد واحد. alors غادي نقدر نقول quel que soit donc la négation غتولي عندي quel que soit x appartient à r alors tel que 2x plus 4 alors négation ديالها تساوي différente à 0. alors هذه هي النيغاسيون الاولانيه تفهمنا. alors تبع معايا alors يا اما كنقول quel que soit ولا غادي نقول ou il existe au moins deux éléments. Il existe au moins deux éléments. Par exemple, x, y, vérifie l'équation. Alors là, غادي نقول هذه دابا النيغاسيون ديالها غنقول هنا او. لاحظوا معايا هذه راه كتعني لي اي. alors غنخليها هكا او باش نديرو النيغاسيون هنا. او اش il existe un élément x appartient à r et il existe y appartient à r tel que فهمنا tel que h عندي هنا جوج حويجات هنا جوج حوايج 2x alors هنا بيناتهم a 2x plus 4 égale à 0 et 2x plus 4 égale 2y pardon 2y plus 4 égale à 0. donc la négation bien sûr est fausse. La proposition est vraie. هذه la négation est fausse. لاحظوا معايا عفاكم ركزوا معايا في la négation ديال il existe unique. il existe unique في النيغاسيون ديالو اللي راه شويه تقدر تجيكم كومبليكي شي شويه ولكن ركزوا معايا معاه. ملي كنقول عندي عنصر واحد يحقق اذا باش نخالف باش ندير الضد ديال عنصر واحد يا اما غنقول جميع العناصر ولا غنقول عنصرين على الاقل ولا غادي نقول انتبهوا هذه ولا هذه ولا غادي نقول عنصرين اكس و اي على الاقل ينتميان للمجموعه ار. اذا الا اختارينا هذه يا اما كتكون عندي هذه لا بروبوزيسيون او لا دوزيام بروبوزيسيون. دونك ما تنساوش هذا الكونيكتور ولا كنسميوه هذا l'opérateur logique O. alors maintenant quel que soit x appartient à x plus 4 différente à 0 ولا كنجي نقول يوجد على الاقل عنصرين x و y ينتميان للمجموعه r يحققان هذا المعادله.
تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ مفهوم؟ إذا هنا ما كيتواجدوش عندي جوج عناصر، راه إكس كيساوي إيكغيك، راه كيتواجد عندي عنصر واحد، اللي غيخرج لي أنا فاش غنخرج عليها تعطيني إكس كتساوي كذا، إيكغيك كتساوي كذا، وإكس اللي كان كيساوي إيكغيك، دونك راه ماشي جوج عناصر، راه عنصر واحد، راه عنصر واحد هو اللي كاين. دونك لا بروبوزيسيون بي 10 est vraie. Donc on passe maintenant à la proposition P11. بنفس الطريقة. إذا P11 اش كتقول لي؟ Elle existe au moins, يعني il existe un unique, il existe un unique élément x appartenant à R tel que x carré égale à 2. Alors هنا واش كاين عندنا عنصر واحد هو اللي كيحقق ليا لا بروبوزيسيون. الوغ غادي نشوفوا واش هاد لا بروبوزيسيون فري ولا فوس. يلا لاحظوا معايا وردوا البال في دوك فاش كنا درنا في الفقره الاولى ديال الدرس، داكشي اللي درنا في الفقره الاولى ديال الدرس حنا نحتاجو هنا. الوغ ركزوا معايا، قلنا يا اما كنقولوا كيلكو سوا او. الوغ غادي نديروا نيغاسيون ديال ليكزيستيون. الوغ بي 11 شنو غادي نقولوا؟ بي 11 بعد. الوغ عندي فيها دو بروبوزيسيون. الوغ غادي نقول كيلكو سوا x appartient à R tel que x carré تخالف 2. alors مهما يكون x ينتمي إلى R، مهما يكون x ينتمي إلى R x carré تخالف 2 أو كنقول هذه أو يعني ملي كنقولوا سير جيب السكر ولا أتاي أو سير جيب السكر أو أتاي. دونك إلا جبتي السكر لا بروبوزيسيون فري، إلا جبتي أتاي لا بروبوزيسيون فري، جبتيهم جوج لا بروبوزيسيون فري، ما جبتي حتى وحده لا بروبوزيسيون فوس. دونك هنا ملي كيكون عندي لوبيراتور لوجيك أو خاصني يا إما هذه ولا هذا بروبوزيسيون تكون صحيحة باش تكون هذا بروبوزيسيون صحيحة، ولا يكونوا جوج. إلا كانت وحده فيهم صحيحة، إلا كانوا جوج صحيحة. ألوغ أو إكزيست على الأقل عنصرين باش نخالف هذا إكزيستوني، على الأقل عنصرين. شنو هما؟ إكس appartient à R et Y appartient à R تحققان. هنا الشرط جوج يحققوا سميتو يحققان إكس أو كاري على 2 et Y au carré égale à 2. الشرط اللي خص يكون عندي واحد الشرط هو أن إكس يخالف ليا إيكغيك باش تكون عندي لا بروبوزيسيون ديالي فري. دونك لاحظوا معايا ركزوا. ألوغ هادي صحيحة. علاش صحيحة؟ هادي إلا جيت درنا ليها الحل ديالها دونك كتعطيني إكس إيكال راسين كاري دو 2 و إيكغيك إيكال موان راسين كاري دو 2. دونك ها هو إكس يخالف إيكغيك والشرط ليا. دونك بما ان وحده في هاد لي زوبيراسيون صحاح، دونك هاد لا بروبوزيسيون كامله صحيحه، دونك نيغاسيون صحيحه. دونك بالنسبه للبي دونك بي با اي فغي. الا كانت عندي عكس العباره صحيح دونك العباره خاطئه. دونك بي 11 اي فوس. دونك بي 11 اي فوس هذه اي فغي. الوغ نشوفوا لا بروبوزيسيون بي 12. الوغ بي 12. La proposition P12, elle existe x, un élément de z, tel que x divisé par 4 est un élément de z. Il existe en moins. Alors, il existe au moins un élément z, un élément x appartient à z, et tel que x divisé par 4 est un élément de z. Alors, on a un client pour quel que soit x, il y a une négation qu'il existe, quel que soit x, un élément de z tel que x sur 4 est un élément des nombres entiers relatifs. Alors, ركزوا معايا مزيان. ملي كنقول هنا مهما يكون كنعرفوا ان لي نومبر ريلاتيف لي نومبر زد كيبداو ليا من مولفين ولكن فيهم الاعداد الصحيحه طبيعيه. باغ اكزومبل عندي مثلا 1 2 3 4. الوغ هنا موان 5 موان 2 موان 3 moins 4 par exemple, alors etc. Donc, quels que soient les éléments de Z, alors quand on fait les éléments de Z, ce sont des nombres entiers, voilà qui relatifs, des nombres entiers relatifs, c'est-à-dire faire الموجبة الصحيحة, faire السالبة الصحيحة. Donc, هذه هي l'ensemble des nombres relatifs. Donc, أي عدد كيف ما بغينا ناخذ العدد قال لك بأننا قسمناه أنا بارتي
pardon, n'appartient pas à Z. Alors, on est comme la négation de appartient, n'appartient pas. On est rapport, quel que soit X, un élément de Z, X sur 4 n'appartient pas à Z. On a par exemple moins 16. Moins 16 divisé par 4, ça donne moins 4. Moins 4 est un élément de Z. On a par exemple 20. 20 divisé par 4, c'est 5. 5 est un élément de Z. Donc, maintenant, هنا قلت ما يكون إذا هنا la proposition est fausse. Donc, P 12 est vrai. Alors, pour aller, on dézoule l'autre proposition. La dernière proposition, c'est P13. Alors, P13, il dit que quel que soit X appartient à R, il existe Y appartient à R, Y au carré égale à X. Alors, la proposition double, دائما نقول لكم الدبل. شوف اللي كيهمني هنا في الترتيب، منين كي نقول هنا هو أن كل كو سوا كتغلب ليا ليكزيستونسيال. دونك انتبهوا مزيان، عارفة كنا دي بروبوزيسيون، راه الترتيب ديال لا بروبوزيسيون راه مهم. إلا قلت مهما يكون يوجد ماشي هي يوجد مهما يكون، راه كاين فرق. إلا قلت كيف ما بغا يكون كاين، كيف ما بغا يكون كاين واحد العنصر، ولا قلت كاين واحد العنصر كيف ما بغات تكون مجموعة. alors هنا شويه غير منطقي. الا قلت كاين واحد العنصر كيف ما بغات تكون مجموعه، راه ماشي هي كيف ما بغا يكون العدد، كاين واحد العنصر اللي كيحقق ليا. كيف ما بغيتي تكون مثلا انت فرعان، كاين فرعان عليك. كيف ما بغيتي تكون انت صحيح، كاين ما صحيح منك. كيف ما كنتي انت ضعيف، كاين ما ضعف منك، اكسيتيرا. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ كيف ما بغيتي تكون انت مجتهد، كاين ما احسن منك في الاجتهاد. كيف ما بغيتي تكون انت مولا فلوس، كاين ما اكثر منك. بحال ما الانسان ياخذها بهذا المنطق. تفهمنا؟ مهما يكون يوجد، مهما يكون يوجد. الوغ اشنو غادي نقول؟ تما مع النيغاسيون هنا تقول لي il existe X un élément de R quel que soit Y un élément de R tel que Y au carré différent à X. Alors, هذه la proposition. Donc, il a قلت مهما يكون Y، مهما يكون Y يوجد X يخالف Y. مهما يكون X أس 2 يوجد X يخالف Y. Donc, la proposition est vraie. La négation est vraie, la proposition est fausse. بهذا القدر نكونوا قد أنهينا هذه السلسلة التمارين. موعدنا في الحصة القادمة إن شاء الله غادي ندوزو لي ريزونمون. وقبل من لي ريزونمون غادي نحاول نلوح لكم واحد الفقرة ديال الكونتيفيكاتور اكزيستونسيال، راه كانت تحيين الفيديو في لابارتي 2. ماشي شي حاجة اللي هي مهمة كثير بزاف، حاولوا تراجعوه. نقدر نخليها لكم في الديسكريبسيون، غنخليها لكم في الديسكريبسيون أحسن، حاولوا تراجعوه. الوغ ركزوا معايا عافاكم في الريزونمون، راه مهم ليكم مزيان، سيرتو ريزونمون بار ريكورونس. و لي زوطر ريزونمون نتاوما ما تطيحوش من بالكم، ريزونمون ديريكت لابسود روبوتيتو اكسيتيرا. المهم غادي نتعرفوا على كل ريزونمون وغنديرو ليه امثله ديالو. دونك عندنا 7 ديال لي ريزونمون ان شاء الله. كل ريزونمون غادي نحاولوا نديرو ليه الامثله ديالو، ونخلي لكم فيه بعض التمارين حاولوا تحلوهم تخدموهم ونناقشوهم ان شاء الله من بعد. السلام عليكم. ما تنساوش ليا مرحبا بكم فين ما كنتو. ما تنساوش ديروا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة باش تشجعونا ونستمروا ويوصلكم كل جديد.